واحد في هذا ال groupe. سلام، واش راكم؟ J'espère que ça va، كراكم لاباس. واش حديري اليوم؟ حندير مكياج ونقصر معاكم شوية، نقصروا قولوا لي واش تحبوا تشوفوا. مع لي خلاص رمضان et tout، donc نعاودو نولوا المكياج، نعاودو نولوا les soins et tout. Du coup حابة هاي سويلا، donc نقصروا كيف كيف. قولوا لي واش راكم حابين، زعما شنو هما les sujets راكم حابين نهضروا عليهم اللي نطرقوا ليهم منا والفوق. تما قولوا لي باش كي نولي ندير les lives يكونوا عندنا المواضيع نكونوا déjà هضرناهم، مواضيع يفيدوكم ويفيدوني، مواضيع genre ما نطرقش موضوع شغل ما كومش حابينه، genre نطرق مواضيع راكم حابينهم نتوما. تما اليوم نقصروا كيف كيف باش نعرفوا واش تحبوا نتوما plus واش ما تحبوش. Donc استعملت هذا السيروم تاع اوي whitening، هذا هاي البنات، البنات تاع بليده. انا شريتو هذا من توب شوب، كانوا دايرينو promotion 24500 normalement، كانوا دايرينو هو، كانوا دايرين هذا ال contour تاع les yeux فانيك 24500، كانوا دايرين بزاف صوالح promotion. Voilà البنات تاع بليده غاديوها في بالكم. ولي ما على بالهمش ولي ما يعرفونيش، donc اسمي ياسمين، نسكن في بليده. عندي compte انستغرام وعندي chaîne يوتيوب. Donc راني خليت لكم الاسم هو le nom تاع le titre تاع ال live. Voilà تنساوش تدخلوا تابونيوني، تدعموني ب j'aime، commentaire، ب abonner. Voilà كاش ما وجدتوا ولا لا تقولوا لي قبل est-ce que نتوما من بليده ولا لا. لا حابة نعرف. I can see you from behind. مشيت طلعوا لي les commentaires ولا ما كنتوما ما كنتش تكومونتي ومازال ما فهمتش. استنيت شوف نسي نبعث انا commentaire نشوف est-ce que يمشي. Beauty. يطلع normalement commentaire، je sais pas. اني ندير في هذا contour تاع les yeux تاع اوي هاي البنات وماشي غالي. هو en temps normal، انا ما فشري en temps normal نشريه 45000. اي لكن انا aussi بليده. ايا مرحبا بك، واش راكي ديري لوجهك؟ الله يبارك صافي. Donc مادي اني دايرة اليوم دوكا حط بعد حطيت فيديو في la chaîne يوتيوب تاعي واش راني نستعمل les masques و soins تاعي تاع la peau تاعي، راني نخدم به هاد الايامات باش صفالي وجهي. Donc دخلي شوفيها في اليوتيوب. ياسمين راكي مليحة؟ الحمد لله. انتي يا امل ça va مليحة؟ فهمتيني مادي. Donc راني دايرة فيديو هدرت لكم على كامل les masques راني نستعملهم هادو الايامات. Voilà و sinon les soins تاع الوجه تاعي تاع كل يوم راني نستعمل السيروم هدايا و نستعمل contour تاع les yeux و la crème hydratante هذه تاع دياديرمين. هادو هايلين، هذا ال combo تاع ثلاثة يدراتي très très bien و يصفي la peau. وزيد ما جيتش على الكوستو mais ان شاء الله ما جيتينيش على الكوستو mais ان شاء الله توصلي. Merci merci، c'est pas grave، ماشي كامل لازم نتفاهموا مع بعضنا بعض. Bref alors باش نهضر لكم على البيكربونات البنات. C'est un très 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 bon gommage، سيتو اليوم sincèrement نيفي راهو يزلق. Bref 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 ندوزو لل fond de teint. Fond de teint واش تستعمل؟ Bon, قبل نستعمل la base، نستعمل هذه la base تاع Maybelline Pore Refiner. Donc هذه تنقص les pores، نديرها انايا غير في نيفي، ندير شوية برك. La base البنات كي تخدموها لازم تخدموها très bien وتدخلوها في la peau تاعكم. باش بيكربونات كيفاش نديرو؟ انا درتو وحده بالماء مقبله، سيتو درتو وحده بالماء. Donc درت شمختي يديا بالماء، رميت فيه البيكربونات وحطيتهم. ندير capture، دقيقة ma chérie، دوك نعطيك ديري capture. Bonsoir chérie، bonsoir سامو، راكي ça va؟ مع من درتي البيكربونات؟ درتو بالماء وحده. هيا très bien، بالماء وحده، ما درت له والو. Donc كان يقول لك ديريه بالقارص، انا بالقارص ما نديروش. Bon، سمعت لك نوري الاخرى. ها donc هاي la crème hydratante، درتو وحده البنات، خلطتو بالماء ودرتو في وجهي. هاي la crème hydratante، ها هو ال contour تاع les yeux. ما راكيش تجي ل Top Shop؟ Oui، مع ال confinement مانيش نجي بزاف. ها هي تاع OUAI، contour des yeux، وها هو le sérum. Voilà، donc ها مانيش نخرج بزاف، والله ماني نخرج بزاف يا امل. Bon، le fond de teint نستعمل هدايا تاع Ruby Rose، عندي بزاف ما ماكييتش به، يبصح foncé. Donc vu que foncé عليا نزيد نخلط له شوية من واحد يكون clair، ندير له شوية Hydra Vita هذا تاع pharmacie، parce que foncé بزاف عليا. شوف قولينا حاجة ترطب الوجه طبيعيا، ترطب الوجه طبيعيه، حاجة طبيعية ترطب الوجه، واسمو ال aloe vera، ترطب الوجه très bien، en même temps مليحة للبنات اللي عندهم البشرة الدهنيه، تخرج عليكم top وحاجه طبيعيه. سلام حنونه، السلامة chérie، واش راكي ça va؟ Donc عليك وعلى ال aloe vera، تقدري تشري la plante، شري النبتة تاع ال aloe vera، خليها تكبر ومرة على مرة دي ورقة منها وخرجي هذاك ال produit تاعها وديريه في بصح وشنو لازم تخليه في frigidaire. Voilà، انا وجهي في السخانه هكذا يبدا يتقشر، واش ندير له؟ Alors اذا وجهك يتقشر في السخانه، ça veut dire عندك بشره جافه. انا je te conseille ال gommage باش تنحي هذيك la peau morte، لازم لك ديري gommage مقشر وديري مرطب، مرطب يكون مليح. تاك معليش تقولي لي وين تسكني واش ديري في حياتك حنونه؟ OK ma chérie، دوك نقول لك. Alors اسمني ياسمين، نسكن في البليده، نسكن spécialement précisément نسكن في ولاد يعيش. واش ندير في حياتي؟ نخدم عند POV تاع بليده، اللي ما يعرفوهاش POV c'est l'ancienne boutique تاع Flormar. هاني قلت لك واش ندير. اختي وجهك ديما شحب، حبيت حاجة تنحي لي، كرهت من روحي. Alors وجهك ديما شاحب، je te conseille واش ديري له؟ ديري الماسك تاع شوفي الشوفان مع الحليب، والحليب ولا yaourt nature، تي واش كاين في الدار، حليب ولا yaourt nature، وديري له الماء ورد وشوية وسمو، واذا حبيتي زيدي له القارص، هذاك il donne bonne mine. ولا الفريزه بالحليب فانيك هذيك مليحة. Bon، الفريزه ماشي نقول لك ديري بزاف، ديري حبه فريزه مع الحليب وديريها في وجهك. راني حابة نوض ندير ماسك لوجهي انا brunette، مديلي كاش وصفه تبهي وتصفي. ديري الوصفة تاع واسمو تاع الكركم، مغرفه كركم، مغرفه قارص، مغرفه حليب، مغرفه بيكربونات ومغرفه عسل، خلطيهم كامل كيف كيف وديريهم في وجهك، خليهم 7 دقائق ومن ديري gommage، وجهك يصفى وحده وحده. الله يبارك عليك، الله يسلمك، merci. Voilà fond de teint تاع واسمهم، بس نزومي لكم باش تشوفوا حبيت زوما. Voilà. شوفوا fond de teint تاع اسمهم تاع Ruby Rose، يدير 30,000 البنات. تاع بليده شريتو من عند Paradis Vert تاع Montpensier، تاع ال boulevard، oui تاع ال boulevard. في عندي حب رقيق تحت الجلد، واش ندير؟ كره لي حياتي. Alors ma chérie، اذا حب رقيق بزاف تحت الجلد، ça veut dire عندك une allergie. Donc شوفي واش كتستعملي les produits، que ce soit ال fond de teint ولا la crème hydratante تاعك، نقصيها. En même temps فاني قادر يجيك ما تكون l'hydratation، شغل la peau تاعك déjà دهنية وراكي تيدراتي فيها بزاف، راكي ديري بزاف l'hydratation et voilà. Donc نقصي هذوك الصوالح. Si تعرفي شنو هو ال problème، ديري شوية ال gommage، mais ديري gommage شغل حنين على la peau تاعك، ماشي قوي. واذا داومت عليك بزاف روحي عند dermatologue. صحة عيدكم. الله يسلمك لويزا، انت زاده صحة عيدك. Voilà، نسيهم. شكرا اختي، الله يحفظك. Merci ليزي، avec plaisir ma chérie. Alors البنات، كنت نسقسيكم، قلت لكم عطوني زعما واش تحبوا تشوفوا زعما هكا في les stories كي ندير les lives، زعما شنو هما المواضيع راكم حابين نطرق ليهم، قولوا لي. باش نعوضها؟ ما عنديش بيكربونات، باش نعوضها؟ نحيها direct، parce que ما نحيها برك. عندي خوا هي ال fond de teint، خو هاي ال fond de teint، شتي شحال هايل؟ En plus ماشي غالي ويشد très très bien ويعطيكم bonne mine. نحوس على l'anti-cernes، ما صبتوش. سيو هذا. Bicarbonate، je vous conseille البنات يكون عندكم كامل في الدار، parce que هاي تقدروا ديروا به بزاف صوالح وتستعملوا فيه بزاف les masques. Même انا نقدر نغسل به سناني مرة في 15 يوم باش نبيضهم، نغسلو هو direct بال dentifrice، ما نديرلوش القارص. ولا كي زوميتي خرجتي ما شاء الله. ميرسي، ربي يحفظك. Voilà، زوميت باش تشوفوا ال maquillage، parce que من البعيد ما درنا والو، ما حتشوفوا والو. انا نبعث لك invitation حنونه. Du coup استعملت هذا تاع Ever Beauty، هذا شريتو 10,000 من ال marché البنات، هايل Ever Beauty. شريتو، نقول لكم les cosmétiques اللي نشري فيهم من ال marché، شتو وين يبيعوا الخضرة، وين يبيعوا الخضره، كي تخلص هكا كنت كاين حوايج طلعوا هذيك الطلعه، كاين فما les cosmétiques يبيعوا حاله. حبيبتي بشرتي مازال ما فهمتش لا alors بشرتي مازال ما فهمتش لا جافة ولا دهنية، كيف نعرف؟ Alors ماشي كيفاش تعرفي، soit تغسلي وجهك تقعدي ساعة تستناي، ام كتشوفي البشرة تاعك est-ce que راهي مزيته، شغل كي توشيها تحسي بلي كاين فيها الزيت، ولا تشوفيها تتكمشت، شغل ما تدراتيهاش. اذا شتيها تكمشت ça veut dire بشره جافه، واذا شتيها ما زيتت بزاف، ما نشفت لك ما زيتت بزاف، ما نشفت بزاف، que بشره عاديه. ولا تقدري فانيك تدي من شغل ساعة من بعد ديري papier mouchoir، papier mouchoir ولا papier تاع الكوزينه، ديري فوق la peau تاعك. اذا شتي بلي شوية زيت تعرفي، sinon كي تنوضي الصباح، الحاجة الاولى كي ديريها كي تنوضي الصباح توشي la peau تاعك تعرفي. ميرسي سمسومه. سلام، ما شاء الله عليك. انا هذا وين لحقت بك. ما هو افضل ماسك للبشره الدهنيه؟ افضل ماسك للبشره الدهنية ماسك تاع الطين الاخضر، رخيص، يدير تشري البواطه، انا نشريها 5000 من عند العشاب، ولا تشريها واجدة 10000 ل 15000. انا je préfère نشريها بودره، خلطيها soit مع الماء ورد، soit مع ديري لها شوية قارص باش تنحي لك هذوك، باش تزيد تنشفوا لك très bien. Voilà، و même temps تبيض. جبهتي دهنية لكن باقي وجهي جاف، والله عييت، واش ندير؟ واش تنصحيني؟ وشكرا. Donc la peau تاعك تيا mixte، donc عييت، واش ندير؟ Alors ديري الماسك تاع الطين الاخضر في الجبهة تاعك beaucoup plus، sinon اغسلي ب gel nettoyant، شري تاع واسمو تاع فينوس، هايل للبشره الدهنيه. Sinon سناي دوك نجيب لك وحده اخرى او من اللورا، دوك نجيبو عندك توريهولك. هذا فانيك هايل زوينة بزاف. ها هو هدايا، هاي البشرة الدهنية البنات، هدايا قلت لك مليح البشرة الدهنية. اصبر ايه هي اسمع، اصبروا هكذا. Voilà، قلت لك مليح البشرة الدهنية، en même temps موراها هيدراتي la peau تاعك، وسيي ما تدرتيش بزاف. الاخرين les commentaires راحوا لي، علاش البنات؟ كيفاش يعرفوا نرد les commentaires؟ اصبروا تشوفوا، ما عرفتش كيفاش نشوفه. ها مولاو. ماكياج في رمضان normal، oui، ماشي ما يفطرش، مكره في رمضان. ميرسي بزاف، يسلمك. عجبتيني، الله يبارك، تعرفي تهضري، ميرسي. سنانك كبير ما شاء الله، واش ديري لهم؟ bicarbonate normal، mais ما تخرجيش به يفتن، هذا ما كان. voilà ليلى، هذيك هي. ميرسي عمري، je t'en prie. هذه هي. donc انا l'anti-cernes نخليه ينشف شوية باش يعطيني couvrance. حنا مزوجه؟ لا لا، ماشي مزوجه. donc l'anti-cernes كي تحبوا يعطيكم couvrance شابه ديروه وخلوه ينشف شويه. هذه هي. دوكا ندوزو لل contouring. alors le contouring نستعمل انا هذا، شريته من اسمه l'Escale. تهبلي، ميرسي. شريته من l'Escale البنات تاع بليده، هايل، يتستومبا حاله، en même temps ماشي جاي orange. après تتقشر كي ندير les fonds de teint، parce que tout simplement ma chérie، البشرة الجافه لازم دير لها بزاف ال gommage. بصح وشنو لازم ندير لها؟ gommage يكون ماشي يكون قاصح على la peau. donc ديري تاع البيكربونات مليح، ولا سي هدايا تاع هيمالايا، هذا فانيك مليح، parce que genre gommage يغومي mais en même temps شغل في جاي شغل une crème، la texture تاعو. سن شوف كيف جاية la texture تاعو، شغل الكريم وفيها حبيبات، هايل. بيكربونات انا خلطته بالماء البنات، واذا سناني نخلطو بال dentifrice مرة في 15 يوم. voilà، انا البشرة تاعي دنيا، mais هاد الايامات وليت كي نوض الصباح نلقى وجهي شوية ناشف، surtout نيفي يتقشر. واش هو الحل؟ ال gommage. تشوفوا البنات اللي وجههم يتقشر، عليكم على ال gommage. شحال في عمرك اختي؟ عندي 25 سنه. ربي يعطيك زوج صلاح يا رب، parce que تحب حلوة تبلي. ميرسي، ربي يحفظك. واش ندير باه نغلق المسامات؟ alors شفت هذه l'astuce، mais ماني بديت نسيي فيها باش نقول لك زعما شفت résultat واو، مازال. mais ديري زيت الزيتون في وجهك زعما وين عندك المسامات، خليه ينشف شوية وزيدي ديروا له النشا وخليه حتى ينشف ومن بعد تنحيه. واش ديري لهم حبيبتي؟ نغسلهم normal، وعندي مرة في السمانه ولا مرة في 15 يوم نخلطهم، نخلط شوية بيكربونات مع ال dentifrice ب la brosse à dents ونحيهم. جيب لك نصيبه على حسب قلبك ويعرف قيمتك. merci ma chérie، ربي يحفظك. voilà، هادي هي. sinon البنات اللي راهم هنايا، قولوا لي genre نتوما كي تدخلوا الانستغرام ولا تدخلوا الاخر، وشنو هما الصوالح اللي تحبوا تشوفوهم في les stories؟ زعما واش تحبوا تشوفوا؟ les recettes naturelles، نهضر لكم على les، نعطيكم des revues على les produits؟ قولوا لي. كيفاش نحي النمش؟ النمش، الماسك تاع الكركم ينحي بزاف les taches. alors تاعي، استناي دقيقه، كيفاش نحي النمش؟ mais la peau تاعي sensible. la peau تاعك sensible، donc évitez ال bicarbonate، évitez القارص، de préférence ديري الماورد، ديري الماورد في la peau تاعك مليح. ديري تاع سنان، وريلي البيكربونات. ها بيكربونات اللي يطيبوه، اللي يديروه للماكله، انا نشري هذاك، انا هاي اللي نستعملو بزاف، تاع Simple، la marque Simple. هاي ميرسي. قولي لي حمر وجهك، حبيت ندير مقشر الوجه تاع السكر وزيت الزيتون، après ندير الماسك اللي قلتي لي عليه تاع الكركم. اقلبي، ديري الماسك تاع الكركم وما كي ديري المقشر، parce que ال masque تاع الكركم يخلي لك شوية صفوريه في la peau تاعك. تما انا كل ما ندير موراها المقشر باش نحي هذيك الصفوريه. تما قلبي، ديري الماسك، خليه 7 دقائق، شليه وديري المقشر تاعك. كيفاش نستعمل الكركم؟ donc قلت لكم البنات، مغرفه كركم، مغرفه قارص، مغرفه عسل، مغرفه بيكربونات وشوية حليب. donc لموه بالحليب، اقعدوا به 7 دقائق. évitez هذه la zone تحت العينين وخليه ديري فيه. راكي سايمه ولا فتره؟ sérieusement مريم، je pense que ما يهمكش، وراني صايمه والمكياج ما يفطرش. ديري كاش gommage طبيعي. gommage طبيعي بيكربونات بالماء كيما دوكا سيتو هايل. sinon عندك واسمو، عندك الفريزه بالحليب، مقشر هايل، en même temps masque deux en un. sinon عندك السكر مع l'huile de coco اللي عندنا بشره جافه. هايل فانيك، ولا السكر مع شوية السكر شوية قرفه والعسل، سكر شوية قرفه شوية عسل، تحبوا زيت زيتون فانيك هايل. خلي التفاح مع الماء البصل ودهني بها المنطقة المذكورة في الطب النبوي. Très bien. قالت لك اللي كانت قالت لي على النمش، قالت لك البصل ودهني بها المنطقة. تي واش من مقشر ديري اختيتو؟ انا ندير تاع البيكربونات وندير تاع السكر بالعسل والزيت الزيتون. جافة بلاكو البنات، بشره جافة بلاك البنات. انا ماشي غير عندي بشره تاعي جافة نديرو، بصح موراها ن hydrater la peau تاعي très bien. وجهي معمر النمش، درت واش درت ما راحلوش، please عطوني الحل. اي قالت لك، اي قالت ليلى normalement ليلى، قالت لك الخل التفاح مع ماء البصل ودهني بها المنطقة المذكورة. جاوبيني حنين، حنين ني جاوبت كامل les messages normalement، كاع les commentaires اللي طلعوا لي. Voilà، دوكا نروح ن poudrer وجهي. Donc نستعمل انا هذه la poudre تاع ADS. تقصيك الماسك تاع العرعار مليح، ما سيتوش ma chérie، والله ما نعرفو كيفاش هذا الماسك تاع العرعار. عندي 15 يوم اللي ولدت، راني كارثة بالكلف، رقبتي صدري كحالو، اذا كاش حل تعيشي. ديري الماسك تاع الكركم مليح للكلف، بصح اذا انت كيما كتقولي عندك 15 يوم اللي ولدتي، je sais pas est-ce que مليح vu que راكي حترضعي normalement، je sais pas est-ce que مليح les bébés ولا لا لا ma chérie. Donc de préférence سقسيك شي واحد. قلت لك واش قلتي لي حنان؟ معليش بعث لك طلب صداقه. Oui bien sûr. اختي قولي لي واش من ال fond de teint درتي؟ درت تاع Ruby Rose، تاع Ruby Rose القديم ماشي جديدة، parce que خرجوا واحد موراه. واسمو لي راكي ديري فيه؟ ها هي banana powder، poudre de luxe، هذه هي. وها هو ال fond de teint يكون يعني دايراتو. En tout cas ال live راني حن enregistrer البنات، تما تصيبوه. Voilà، après ça نخدم حواجبي. انا نخدم حواجبي تاع Flormar، تاع pharmacie. ماسكارا ما نعرفوش فخولينيات، ما والله ما نعرفو، jamais سييتو، ما نقدرش نكذب عليك. اسمي bonsoir ma chérie، bonsoir اسما، coucou. كان باش نلقى ال live. سلام، لاباس الحمد لله، وانتيا ça va؟ Donc البنات راني خليت لكم الاسم تاع الانستغرام تاعي، اللي يحبوا يابونيوني راني خليته لكم، وهو نفسه اسم تاع la chaîne YouTube تاعي اللي حابة تدخل. هذيك ال fond de teint soft. Alors خلص على 10. اسمه alors اللي شريتو من l'Escale ال contouring، ها هو اسمه ma chérie. واسمو Mini Star Professional Makeup. ها ميني سلام، ما حبش يفوكسي. اسم قناتك في اليوتيوب اختي؟ الله يبارك عليك، ربي يحفظك. دوك نكتبها لك نينا. Répondre. راني بعتها لك وهي نفس درت طلب لل groupe. OK ma chérie، دوك كي نخرج ناكسبتيك، دوك كي نخرج من ال live راني ناكسبتيك. Voilà. سكتو ضربة واحدة. Voilà. Alors انا كيما قلت لكم les sourcils تاعي نخدمهم بهذه la poudre تاع pharmacie وبال pinceau هذا toujours normalement تاع pharmacie، et نفيكسيهم بهذا ال gel à sourcils. كان عندي تاع pharmacie mais ماشي بحال تاع pharmacie، mais هذا خير منه. هذا يدير 10000، شريته من عند هذاك اللي بيع كلش 10000. هاي البنات la marque تاعو New Professional Makeup، هذه هي la marque تاعو. Voilà هكذايا. اما ديكات ندوزو للعينين اللي راه عفسه légère. Donc هذا الميك اب ما لهمش زعما اللي حنديرو غدوه نهار العيد ان شاء الله باذن الله. Et pour cela لهذا واش ندير؟ والله ماني عارفه، درت ال live مش عارفه واش حنماكيي. نستعمل هاد la palette، هذا الشيء تاع 75000 normalement. هاي واش فيها les couleurs. و نسحق غير زوج les pinceaux. Donc من الاول ندي هذا ال pinceau كبير estompeur، وندي هذا اللون شغل رايح في ال orangé، نديرو هو اللون الانتقالي تاعي. نجيبو مراية. La couleur تاع ال vernis واسمها شحال numéro؟ بزاف عجبتني. Numéro تاع ال vernis 45 تاع Top Face. وصفه للتسمين والله ما عندي ma chérie، عندي هالة سوداء تحت يبانو عينيا داخلين. ديري الماء ورد في ال coton disque وديريه في ال congélateur 10 دقائق كل يوم في الليل وديريه. Merci, je t'en prie. خصني وصفه تسمن راني بنقراض، والله ما نعرف واش قناتك في اليوتيوب. جاسنت بيوتي البنات، راني كتبتها لكم. شوفوا les commentaires، راني كتبتها لكم. راني بعتها لكم، راني بعتها لك. بغيت نرسلك طلب صداقه ما لقيتش ajouter. Ah bon، فهمتي وصفه التسمين؟ والله ما نعرف. عيدك مبارك تي زاده في حياتك وحياه كامل la famille. البقعة الداكنة في الوجه، الماسك تاع الكركم، donc مغرفه كركم، مغرفه قارص، مغرفه عسل، مغرفه حليب، ومغرفه بيكربونات. كملتي الكاطو تاعك؟ ها ما درناش بزاف ال gâteau parce que ما حنخرجوا ما والو، و de plus انا راني في ال régime. Donc ماما تحب شارك العريان، دارت شارك العريان وشوية مقروط، c'est tout. Les messages ما فهمتش، لازم غير طلعتهم باش يطلعوا، ما باش يطلعوا وحدهم. راني غير نعس فيك اليوم. ها وريلي الموف تاع اول البارح اللي درتيه باش ببري خفي نوض نطيب ونرجع. ها هما شيخي، ها هو تاع Essence le mat mat mat، وال numéro راح لي ولا غير راح لي حنونه، ما لو كان نعطيك la référence. Essence mat mat mat. واش درتي واش ديري في حياتك حنونتي؟ Donc راني خدامه عند بيوفي دوكا pour le moment، كنت نقري في la fac vacataire، وسنا راني نخدم عند بيوفي conseillère de vente في la boutique جاية في ال boulevard des 20 متر. البنات تاع بليده تحبوا تجوا ليا مرحبا بكم. Voilà صحيتي عمي يسلمك ma chérie avec plaisir. Donc مور ما ندير هذاك ال orange ندير هذا ال marron. هذا المكياج تقدروا ديروه pinceau واحد، ماشي obligé تبدلوه. انا نحب نبدل juste باش genre نكون vraiment la couleur تبان très bien، mais sinon بلون واحد pinceau واحد تقدروا تخدموا به. الله يبارك، ميرسي ربي يحفظك ma chérie، عينيك الشابين. دير باه يولي وجهي صافي. داومي على les masques، surtout les masques naturels البنات، les masques naturels هما السر تاع الجمال. داومي على les masques naturels، نقصي ال fond de teint، ما ديريش بزاف ال fond de teint، وهذا مكان. ورطبي la peau تاعك، ومرة في السمانه لازم ديري gommage و masque. اضعف الايمان ديري gommage و masque. Gommage ساهل، تقدري ديري زيت زيتون شوية سكر وراكي درتي ماسك. سناك سيلفر وين اكزا ولا سالي وين exact ولا من ال numéro de téléphone حابة وين exact جاي شتي واسمو قولي لي سيم وين يديروا sport et tout، وين كاين تاع الماكلة et tout، فما مقابلو تصيبي وين كانت بكري Flormar، تصيبي la boutique بيوي في ال boulevard des 20 متر، ما كاش كيفاش تراطيه، قدام l'école تاع سيم وين le centre commercial تاع سيم. voilà هكذايا. après باش ندير لون شغل العينية ندير لها une petite couleur، حندير هذا اللون. راني حابة نتعلم نماكيي. alors ma chérie، اذا حابة تعلمي تماكيي دخلي ال groupe تاعي ولا دخلي الانستغرام تاعي. انا شوفوا البنات، انا active بزاف في الانستغرام، كل يوم نحط post في les stories، ندير لكم des tutos maquillage بزاف les stories. voilà، donc تبعيني في الانستغرام، surtout في les stories هكذا، ولا في اليوتيوب راني نحط les vidéos هاد الايامات. درك نبعث لك في اليوتيوب والانستا حتى يصفى وجهي والبشره تاعي. ايا OK ma chérie، و نجاوب على les messages تما، même اذا شتيني ما درتش كش recette ولا بعثي لي في les messages راني نجاوب. هكا voilà. après واش ندير البنات؟ نعاود ندي ال pinceau هكذا كبير تاع la poudre، نحي هذيك la poudre اللي كنت دايرة بها ال baking. ندي استناي، وين هي la poudre؟ درتها la poudre و Flormar حبسوها تما، نحاوها من البليده. oui، نحاو Flormar من البليده déjà. شوفي les boutiques كاع تاع Flormar القدم ولاو بيوفي، parce que اللي كان يمبورتي Flormar هو اللي حل بيوفي وغلقوا. دوكا راهو يجيبها importateur واحد اخر Flormar، تما c'est pas la même boutique. شو palette تنصحيني بها à petit prix و pigmentée؟ هاد la palette يا بنتي، هادي هايلة، 20 اي 21 اي، هذه هايلة، شيتا 75,000، عندك فيها 21 couleurs. خصني نوريهم لك. بغيت تكسر لي انايا fard واحد، ما شوفي فيها les couleurs، تقدري تستعمليها لكامل الايام، المهم تقدري تستعمليها للعراس. عندك هذا ال grenat، عندك ال marron foncé، عندك ال noir، تقدري تستعمليها للعراس. donc هذه كبيرة ودير 75,000. sinon عندك هادو الصغار تاع Ruby Rose، هادو pigmentation تقولي palette originale، وعندك معاها même la base تاع les paupières، la base تاع الماكياج تاع les fards à paupières. الله يبارك، دخليني s'il te plaît. الرقبة لا نحا. alors الكحوله تاع الرقبة كاين واحد la recette شفتها، c'est que ديري الطين الاخضر، الطين الاحمر مع الماورد، ديريه هايل ينحي الكحوليه، même في المناطق الحساسة ينحي لكم الكحوليه. donc voilà، نحيت هذيك. après واش ندير؟ نعاود نولي العينية، ندي pinceau هكذايا plat ونعاود ندير la palette تاعي. نبدا ب la couleur ال foncé كامل، donc هذيك اللي درتها ال marron اللي درتها في ال coin externe تاع عينيا، نجي نديرها هنا برك، ما نافونسيش بزاف. voilà هكا. trop gentille، avec plaisir ma chérie، ربي يحفظك. هكا باش نكملوا المكياج تاعنا، باش ما يبانش genre ماشي genre حابس غير من الفوقه، genre نديروا له التكميله تاعو هكايا. ومن بعد كنعاودو نديرو اللون الانتقالي اللي درناه اللي هو هدايا، وندخلو حتى نفوتو شوية الوسط هنا ونهبطو شوية par rapport الفوقاني. شوفوا اللون الاول ديروه سوا سوا مع العين، مع le ras de cils، mais الاخر اهبطو شوية. ال profil تاعها تلقايهم. voilà البنات، دخلوا ال profil تاعي تلقاو ال groupe تاعي، راني مبارطاجياتو. هكذا. نعاود نزيد شوية marron parce que ما راهوش intense. بزاف الوجه كاش recette. الماسك تاع الكركم البنات، شوفوا الماسك تاع الكركم اللي تحب البشرة تاعها تصفى، انا هو اللي صفى لي la peau تاعي، انا هو اللي صفى لي la peau تاعي. العام اللي فات اللي شفاو عليا كنت نهضر عليه بزاف، كنت ندير في les groupes les lives كنت نهضر عليه وكنت نداوم عليه، كنت نديرو زوج مرات في السمانه. et ben هو اللي صفى لي وجهي، نحى لي كامل les taches تاع الحب اللي كانوا عندي tout. ضربه واحدة تهناني كامل من les taches، كانوا قاعدين لي les taches les cicatrices plutôt ماشي les taches، les cicatrices تاع الحب كانوا قاعدين لي، et ben هو اللي نحاهم لي كامل. وشنو داومت عليه، كنت نديرو زوج مرات في السمانه. بسريل تحت هبلت وكل سمانه راح نشري عليها الكركم. غادي يسقسي يقول هذه الطفلة واش يدير بالكركم كل يوم. voilà هكذا كملنا. après تحبوا تزيدوا الايلاينر ولا ما تحبوش، نتوما حرين، تقدروا تخليوه هكا وديروا غير cils. تقدروا شنو ديك الصحة تعيشي دخليني عندك في ال groupe، ما عرفتش راني رايحة عروسه ما نعرفش نماكي s'il vous plaît اختي. شوفي ماشي غير دخلي ال profil تاعي تصيبيني دايرة راني بارطاجيه ال groupe تاعي، ديري rejoindre le groupe. انا غير نخرج من live parce que لازم ناكسبتيكم، كثر ال groupe privé لازم انا ناكسبتيكم parce que انا l'admin، تما غير نخرج من ال groupe تاعي وناكسبتي كامل البنات اللي بعثولي. يعني بزاف من الصيف وجهي بدا مزيد عليك. ولا الماسك تاع الطين الاخضر البنات، الطين الاخضر شوفوا هاي عم نديري الكركم. donc ديري مغرفه كركم، مغرفه قارص، مغرفه عسل، مغرفه بيكربونات، ولميه بشوية حليب. تاع الكركم تبيض الوجه فانيك. كركم عاوش نديرو voilà باش الكركم باش ديري. اني قلت لكم البنات sinon دوكا كي نخرج من ال live اني في ال groupe تاعي ولا في الانستغرام تاعي. دوكا كي نخرج من ال live هنايا نحطها في ال groupe وفي الانستغرام la recette تاع الكركم اللي حابين يديروها. donc قلت لكم تقدروا تحبسوا هنايا. انا نحب نزيد الايلاينر، خلوني concentrer. وكاين فانيك la chaîne YouTube تاعي راني كاتبه اسمها، هو اللي titre تاع ال live، la chaîne YouTube تاعي والانستغرام تاعي البنات. بيكربونات مليحة للوجه، oui انا نخدمها نستعملها بزاف للوجه، واليوم درتها وحدها، درتها gommage جاتني هايلة. دوكا نروحو نديرو ال bronzer. ال bronzer انا نستعمل هذا تاع Flormar، يدير 135 الف normalement ولا 145 الف، mais وشنو شفت لكم الظهر شوفوا شحال فيه. كركم مكسر ولا اسنان مغرف كركم وقارص وعسل واش الاخر سنة مغرف كركم قارص عسل حليب بيكربونات و انا واش اسمو ال groupe ديالك تجي دخليني شوفي ديني تدخلي لل profil تاعي، دخلي لل compte تاعي فيسبوك تصيبي راني بارطاجيات ال groupe تاعي، يعني كاتبه mon groupe انستغرام mon groupe فيسبوك، parce que بزاف البنات ما عندهمش. انا حليتو على جالكم parce que كاين بزاف ما عندهمش انستغرام، تما حليت لهم ال groupe على جالهم. وفي ال groupe كاينه انا وحده معايا. ماسك شحال نخلوه في وجهنا؟ الماسك تاع الكركم خلوه 7 دقائق، ما تفوتوش 7 دقائق. ما تقولوش bon ما كان لا تقولوا زعما نخليوها اكثر، parce que نخليوها اكثر يمشي لنا خير. Non، تخليوها اكثر تولي لكم وجهكم يقعد فيه الصفوريه. Bon، كيما دوكا رانا قاعدين في الدار، ما كاش الخرجه، تقدري زعما tu peux te permettre، mais sinon في الوقت العادي évitez، 7 دقائق ما تفوتيش. ماشي غير اذا قلقك خرجي من ال live، اسهل ما يكون، y a pas plus facile. انا بالك parce que مانيش جايباتك بالسيف لل live تاعي، ما دخلتكش بالسيف، donc نديرونجيك نقلقك خرجي. كنتي ديري لنا séance مور الفطور باش نماكيي اليوم ونتهنى. مور الفطور بالك ندير لكم live مور الفطور، نعاود نديماكيي، نعاود نماكيي معكم مور الفطور. حنا قارص كركم بيكربونات هكذا، شوفي، بيكربونات قارص حليب، البيكربونات قارص حليب كركم والعسل، خمسة مكونات فيه. Voilà، ودوكا ندوزو لل blush. نستعمل هذه la palette تاع اوشاس. ولي شحال تاع البشرة الدهنيه؟ واش الحل تاع البشرة الدهنيه؟ البشرة الدهنية لازم ديري لها ماسك تاع الطين الاخضر، en même temps ديري لها مرطب، و de préférence اذا عندك واش يطولو l'aloe vera، l'aloe الصبار هو احسن مرطب للبشره الدهنيه. كركم وقارص وعسل، c'est tout، وشوية حليب، بيكربونات كركم وقارص وعسل، بيكربونات قارص وعسل. Voilà، هذيك هي، في خمس مكونات. ديروهم خلطوهم يجيكم شغل العجينه، هذيك العجينة لموها وديروها في جوكم قيمة بها. Merci. Alors هذيك ديروها خلوها 7 دقائق، اما ديك تشلوها وديروا المقشر تاعكم، ديروا المقشر اللي تحبوه. Voilà، استنى نمشي هذا ندير به ال highlighter. حل البشرة الجافه من فضلك. المقشر و l'hydratation. شوفي قشريه، لازم تقشريه هي لو الاخر، بصح المقشر يكون ماشي قاصح على la peau تاعك، يكون رطب. Je te conseille تاع هذا تاع هيمالايا، ولا ديري العسل، بس العسل بالسكر بشوية زيت زيتون. توليب ثاني كيفاش راكي؟ Ça va، كنت نقراو كيف كيف في الفتح، ايه اليامات فاتت كي فرحت كي شتك يا عمري ma chérie. واسمك فكريني فيك، واسمك فكريني parce que توليب ما عقلتكش. تعيشي ال gommage نديرو قبل الدوش ولا بعد الدوش؟ De préférence ديريه بعد الدوش، واذا ديري الماسك تاع ال peel-off، donc ال masque هذاك اللي يتنحى، de préférence ديريه مور الماسك اللي ينحيو به. الطين الاخضر ينحي الزيت من الوجه؟ Oui، ينحي زيت من الوجه. شوفوا de préférence وينقص المسامات، يصغر المسامات. البنات اللي عندهم المسامات كبيرة نكونسيمكم كيفاش ديروه. Alors tout simplement ديروا ال masque ال peel-off. انا دوك نوريكم ماسك، راني دايرة la routine تاعي في اليوتيوب، حطيت اليوم la vidéo، mais bon معليش نوري لكم هنايا مادامكم قدامي. هذا الماسك شريته 35500 من فاميلي شوب، فاني في توب شوب يبيعوه، المهم 35 ولا 60 36 الف. ديروه نحيو به الماسك، ديروا ال gommage تاعكم، كديروا الماسك تاع الطين الاخضر فاني كداوموا عليه، هذه ينقصوا لكم المسامات parce que تنقيوهم، ملي كتجي الماسك تاع الطين الاخضر يغلق المسامات. سلام حبيبتي، السلام المشاكسه، coucou. شفتي باغية نصفي وجهي يولي بيض، مع العلم بشرتي حساسه. Alors ديري الماسك تاع الكركم، نحي منه برك البيكربونات والقارص، نحي هادو زوج مكونات منه باش ما تجيكش، parce que عندك بشره حساسة باش ما تتهيجلكش البشرة تاعك. البنات بعثوا لي invitation les groupes، راني ندخلكم كامل. شنت الحبيبه، ميرسي. واش راكي ديري ريجيم؟ راني دايرة الصيام المتقاطع، صيام متقاطع، تما ناكل انايا من 10 لل دقيقه، راني درت capture d'écran. Alors ورينا ال highlighter. قلت لكم استنى دوك نوريك ال highlighter. راني نستعمل هذا تاع Kiss Beauty، ها هو مكتوب poudre mais هو highlighter. شوفوا كيفاش داير. هذا شريتو 45,000 من Missonnier، عندي قريب عامين ومازال ما خلصليش. قلت لك ندير نستعمل الطين الاخضر. الطين الاخضر soit تشريه هكذايا بواطه، يا ستار، تشريه هكذا بواطه، soit تشري بودره من عند العشاب وتخلطيه بالماء ورد. قولي لي اسم fond de teint البشرة المختلطه. كاين تاع Note ولا كاين تاع واش لهم Dermacol، هادو اللي هايلين البشرة المختلطه. اذا درتي live من الفطور علمينا ندخل نخدموه هذا الايلاينر، ما نعرفش نديرو. OK ma chérie، bien sûr. كيفاش نديرو؟ استنى، كيفاش نديرو بيتا الكركم؟ وشحال نستعملو مرة وشحال باه نغسلو؟ Alors تستعمليه زوج خطرات في السمانه maximum، ما تكثريش بزاف، parce que كي تكثري ان زاد شيء حد ينقلب الى ضده. و ديريه 7 دقائق وشليه، parce que تفوتي 7 دقائق راهو يلصق لك في la peau تاعك. الله يسلمك، c'est avec plaisir ma chérie. تعيشي واش الماسك البشرة الحساسه؟ واش fond de teint اللي توالمني؟ fond de teint اللي توالمك بشره حساسه، donc لازم تيستيها، parce que ما نقدرش نقول لك هذا تخرج عليك. Sinon اذا تقدري تشري من عند les pharmaciens، كاين les fonds de teint، كاين تاع Avène، كاين بزاف les marques هكا pharmaceutiques اللي يخدموا les fonds de teint، je te conseille بيهم. نتمنى ما يدك تهبلي، الله يبارك، تعرفي تماكيي. ميرسي، ربي يحفظك. ما سمعتش اختي، عاودي لي تعيشي. الكركم، alors مغرفه كركم، مغرفه قارص، مغرفه عسل، مغرفه بيكربونات، ولموهم بالحليب، ما تفوتوش مغرفه بالحليب، يجيكم كيما تولي شغل عجينه. ديروها في la peau تاعكم 7 دقائق، اما ديكا تشلوها، ما تفوتوش 7 دقائق. وكي تحبوا تستعملوها تقدروا تستعملوها maximum زوج خطرات في السمانه. واش ديري les taches noires sous la bouche؟ ال masque تاع الكركم. شوفوا البنات، انا الماسك اللي وحد لي لون البشرة تاعي ونحى لي les taches noires و les taches brunes و les cicatrices تاع الحب هو الماسك تاع الكركم. Déjà لي كانوا كاين بالا كانوا يحضروا les lives تاعي تاع العام اللي فات في الصيف، كنت نضل ندير les lives بال masque تاع الكركم. بشره حساسه، je vous conseille essayez في منطقة صغيرة هنايا في la peau تاعكم، شوفوا اذا ما اثرش عليكم، واذا ياثر حب ما ديروش. لازم كل يوم تيستيو ال masque naturel، ال masque طبيعي. واش ديري ماسك طبيعي؟ ديري yaourt naturel مع شوفي، ديري الياغورت مع الشوفان وماء الورد، يعطيك اشراق la peau en même temps يغذيها. تحبي تزيدي له شوية عسل مليح فانيك تزيدي له العسل. هي لو كان تقلبي خير، لو كان ديري الماسك ممكن ديري ال gommage. ديري la marque تاع هذاك ال cachet اللي تحطيه وتبيضي بيه سنانك، ماشي اسمو تاع Eucarbon. خلاص لي Eucarbon، كنت ندير بالك Eucarbon واسمو، تشري en pharmacie ال charbon actif، هو c'est le charbon actif، تما كتروحي عند ال pharmacie، هو دواء تاع الكولون تاع l'estomac Eucarbon. خلاص لي ورميتو، donc ما كنتش نصوره لكم ma chérie، مازال ما خرجت شريتو، mais راني نستعمل بيكربونات دوكا. تبين من الجماعة القديمة تاع ال live. شوفوا البنات هذا الغيسي شحال هايل، هذا c'est تاع Top Face Focus Point، هايل البنات. انا ندير لي يتباع normal، نشري العسل الحمر ما تقتلني لو كان نديرو، نشري العسل normal، هذوك اللي يتباع 40,000 30,000، نشري بواطه ونخدم بيها. في les taches marron تاع الحب. قلت لك الماسك تاع، شوفوا البنات اللي عندهم les taches، اللي يحبوا يوحدوا لون البشرة تاعهم، اللي يحبوا يصفيوا البشرة تاعهم، عليكم على الماسك تاع الكركم. انا ال fond de teint mat كي نديرو je sais pas، دقيقه، انا ما تدخلش في la peau وماما كي تنشف لي خطوط وندير primer، ندير fond de teint شابه. Alors ديري ال fond de teint تاع Dermacol، c'est le même prix، دير 160 الف كيما تاع Note et مليحة بزاف. Sinon البشرة تاعك سي تقشريها قبل ما ديري ال fond de teint، سي تقشريها ورطبيها parce que ال Note ناشفة بزاف، كي ديريها وحدها genre تيبس، تولي كيما ال plâtre في la peau. تما je te conseille ديري hydrater la peau تاعك bien قبل ما ديري ال fond de teint. فهمناي؟ هذاك اللي جابك الزيتون كلشي، oui ماشي ما يجيش كي زيتون، يجي cachet، يجي cachet normal. تنصحينا بحاجة لترطيب وتكثيف الشعر. حاجة لترطيب وتكثيف الشعر، انا وعندي problème كبير تاع تساقط الشعر. البارح وجدت زوج les masques، دوكا نعطيهم، bon نخاف نمدهم لكم ما يصدقوش، mais bon الاول يصدق، الاول sûr يصدق، نعطيه لكم. ديروا زيت الزيتون، ديروها في قرعه ولا ديروا لها 4 سنينات ثوم، حطوها في البلاكار 6 ايام، 6 ايام حطوها في بلاكار باش الثوم هذاك يطلق كاع الفوائد تاعو في زيت الزيتون، وديروها في الجدره تاع الراس. والعفسه ال deuxième نسيها البنات، راني وجدتها اليوم بديتها، نسيها البنات، صدقت لي راني نعطيها لكم parce que نخاف، parce que ال deuxième ماشي ما نستعملها، نخاف نعطيها لكم وكش ما يصير في شعركم تحشوا تدعوا ليا. واش من ال marque تاع الايلاينر ديري؟ اني دايرة تاع Huda Beauty le fake، هذا شريته 10,000 من الحانوت اللي يبيع كلش 10,000 هنا في بليده. ها هو كيفاش داير، Huda Beauty، وجاي كاع هكا doré. العزيزة تاع الكركم، العزيزة تاع الكركم، نديرو la connexion ناقصه، ما سمعتش، مش حساسه. Alors مغرفه كركم، مغرفه قارص، مغرفه عسل، مغرفه بيكربونات، ولميهم بالحليب. واذا عندك بشره حساسة نحي القارص وسيي ديريه هنايا اذا صدق باش تشوفي est-ce que اثر على وجهك ولا لا. لا انا عندي فيس تاع الحب، واش نخلط وجهي يخرج لي الحب، يخرج لي الحب، تما لازم تروحي عند dermatologue. وعندك بشره بزاف قديمه، الارشيف تاع الفتح. S'il te plaît كيفاش تستعملي le charbon في سنانك et merci. Alors نشري هذاك le charbon actif، le charbon نشريه من la pharmacie، يخرجوا des cachets، نطحنو normal حتى يولي بودره، ونخلطو نديرو في ال dentifrice. Mais واش نديرو في ال dentifrice؟ نديرو في brosse à dents. Mais واش لازم brosse à dents تكون spéciale parce que يكحل كاع ال brosse à dents، تما ماشي تغسلي بها سنانك، تخدمي بها هذاك الماسك. شري وحده spéciale وخدمي بها. Sinon bicarbonate كيف كيف، c'est la même chose. ها هو استعملي le charbon. البنات شكون قرا في الفتح؟ انا قريت في الفتح، انا جبت الباك تاعي en 2012، ما بالك كاين هنا كاين زوج دوكا بعثوا لي بلي بالفتح، ما بالك كاين واحد اخرين قراو معايا. انا نشوفك شحال في عمرك. يوسف ميرسي، ربي يحفظك ma chérie. دوكا pour le rouge à lèvres انا نستعمل بزاف هذا هاد الايام، déjà من قبيلة سقساتني عليه وحده في ال live، هذا نستعملو بزاف هايل، en même temps nude وفيه une très belle couleur. Voilà. واش نزيد له؟ ندير له والو، soit نديرو بال dentifrice direct، soit نديرو وحده بالماء. Alors ليش حبيبه تنصحينا كيفاش تنحي شعر حواجبك، وثاني نصحينا بارفان شت، وثاني وصفه تبيض الجسم. Alors d'accord، ولا كاين ناس ما تحبش تبدل الصح، ربي يجعلها في ميزان حسناتك. ربي يحفظك فاطمة، merci ça fait plaisir. انا ما نفهمش علاه لو كان ما نحبش نمد الصح علاه ندير live ولا نجي علاه نجي نهضر معاكم. Alors نحي شعر في حواجبك، انا نحي soit باللقاط soit ب la cire، نشري les bandelettes تاع la cire هذوك تاع ميم. ولا تاع اوي شابين ال rose، نديرهم نقطعهم بالمقص صغار ونديرهم هنايا ونحي هذوك ضربه واحدة وما ينوضولكش بالخف، sinon باللقاط. et ال parfum تشد مليح في la peau. كاين تاع زاغا، تشريهم من زاغا بالصحة، يدير 125,000 هايلة. sinon عندكم تاع سمارت، les parfums تاع سمارت هايلين. ونعطيكم astuce البنات باش يشدوا لكم les parfums، tout simplement زعما كيقولوا واحد ديري البارفان تاعك هنا ولا زعما هنايا، ديري زيت الفازلين، شري زيت الفازلين دير 15,000 ولا ديري زيت الفازلين وديري فوقها البارفان يشد لك حاله، ولا ديري التالك فاني كيشد لك le parfum. donc ديري زيت الفازلين والتالك وما ديك ديري le parfum تاعكم يشد لكم حاله. في ال groupe تاعي راني بارطاجيت لكم فيديو كيفاش les astuces باش تشدوا البارفان تاعكم باش يشد لكم toute la journée. sinon باش تبيض البشرة تاعك، الطين الاخضر مع الطين الاخضر، الطين الاحمر مع ماء الورد، وتحبي ديري القارص. واش من جامعه قريتي؟ قريت هنا في سعد دحلب بليده. قريت électronique. voilà هذه هي la couleur تاع ال rouge à lèvres. تصيبوا في ال profil تاعي البنات، اموله تصيبي في ال profil تاعي، يعني دايرة c'est mon groupe، ديروا demande. دوكا غير نخرج من ال live نكوبي ال live، راني ناكسبتيكم كامل ان شاء الله. راكي صايمه المكياج من المفطرات. ميرال الرحمن، ماشي من المفطرات، مكره parce que كي تخرجي به تفتني كش واحد ولا وتفطريه، كما دام كي قاعدة في الدار ماشي من المفطرات. اللي يفطر c'est الكحل كي ديريه من الداخل يفطر parce que قادر يدخل في العينين ويهبط للحلق. هذه هي voilà. donc حبيت نزيد عفسه، نزيد هنا في ال coin interne تاع العينين، نزيد ال highlighter هذاك. هذا هو. وندير ال fixateur. شحال في عمرك حبيبتي؟ في عمري 25 سنة. وما ديك نحط لكم فانيك la recette تاع fixateur naturel. donc fixateur تخدموه نتوما في الدار. خرجتي top الله يبارك، ميرسي ربي يحفظك. ندير لكم la recette تاع ال fixateur اللي نخدمو انايا في الدار، مكونات جد بسيطة. voilà شكرا على المكياج، ربي يحفظك، merci ma chérie. voilà donc اذا عندكم كاش تساؤلات ولا قولوا لي واش راكم حابين تشوفوا، واش ندير لكم في les stories اللي جاو الانستغرام، مرحبا بكم. وما في ال groupe تاع الفيسبوك تاعي قولوا لي واش راكم حابين تشوفوا، واش راكم حابين ندير لكم فما باش نحطهم لكم، باش نحط واش يفيدكم. جو ماشي نحط عفسه ما تستفادوش منها. ما نحبش انا بزاف نحط شغل، ما نحبش في الانستغرام تاعي ولا في les stories ما نحبش نحط حياتي ولا نضحك ولا bon نحب نضحك ونقصر معاكم خطره على خطره. mais ومتزوجه مخطوبه خمس عليك، ما متزوجة مخطوبه ماشي غير ربي يحفظك يعطيك الصحة الله يسلمك. donc قلت لكم البنات نحب شوية نقصر معكم شوية في les stories et tout، mais نحب ندير les stories اللي في واش راكم حابين تشوفوا، genre نتوما en tant que بنات واش تحبوا تشوفوا في les stories تاع بنادم. واش اسمو ال groupe ديالك؟ اسمو astuces entre بنات ياسمين et صافا، parce que ال groupe bon groupe بديتو انا وحدي، يمكن دخلت فيه instagrameuse وحده اخرى معايا واسمها صافا. راكي رايحة اختي؟ وانا كي رايحة ماني رايحة حتى مضرب، ماشي غير قاعدة في الدار. حبيت ندير هذا ال tuto genre maquillage تاع العيد، لا بالك غدوه يحبوا يماكيو البنات، حبيت نعطيهم une idée تاع ماكياج ساهل. قولي لي واش اسم الفيس تاعك؟ هذا هو الفيسبوك تاعي راني دايرة به ال live، شواو ياسمين. وريتك في اليوتيوب وديت ميرسي سنسومه ربي يحفظك ma chérie. donc قلت لكم البنات s'il vous plaît ابعثوا لي les messages que ce soit في انستغرام هنا في الميسنجر. قولوا لي واش تحبوا تشوفوا في les stories، ولا تجاوبوني هنا في les messages واش تحبوا تشوفوا في les stories. Est-ce que تحبوا تشوفوا les astuces؟ Est-ce que تحبوا ندير لكم tuto maquillage في les stories ولا تحبوا في اليوتيوب خير؟ Est-ce que تحبوا ندير لكم في les stories les revues على les produits ولا تحبوا تشوفوهم في ال fil d'actualité؟ Est-ce que تحبوا شنو هما les vidéos اللي تحبوا تشوفوهم، زعما مكياج رخيص قل من 50,000، وشنو هي la somme اللي زعما تقدروا تحطوها maximum في ال budget تاع المكياج تاعكم، باش نسيي نلم لكم les produits شابين وداخلين في الميزانية تاعكم. قولوا لي، خلوا لي les messages نجاوبكم. Surtout voilà، الله يبارك عليك، عندك واحد الوصفة لتبييض الاسنان وشكرا. البيكربونات حنونه، الرقم تاع ال rouge à lèvres والله يا حنونتي غير راح ليها، والله غير راح لي. يقول لي واش يبيض سنان بالتفصيل. ماشي غير انا عندي مرة في سبيقولي واش انا عندي مرة في السمانه هذا البيكربونات، والله ماني نزيد عليكم. هذا déjà كان في ال salle de bain، جبتو غير باش نهضر عليه. هذا هو نديرو نخلطو بال dentifrice تاعي. ال dentifrice تاعي نخدم انا ب Signal. Bon مشينا شريت ماما من الدار للدار ب Signal. مسأليك تدخليني باليز. شوفوا البنات غير نخرج من ال live راني ناكسبتيكم، صاحبتي ماهيش en ligne باش تاكسبتيكم، تما غير دوكا غير نكوبي ال live. الحاجة الاولى نروح نديرها نروح لل groupe، راني ناكسبتيكم كامل. واش من la palette خدمتي بها عينيك please؟ OK دوك نوريها لك ماشي. هذه هي 21 اي، شريتها 75,000، وانا عندي la A parce que كاين ال A وال B، ال B يجي فيها اللي يجي فيها les couleurs خضر، انا هذه ال A. بس نوري لك les couleurs كيف دايرين داخلها تاع كل يوم وتاع العراس، فيها les couleurs nude بزاف شابين. هاد la couleur هايلة، هادي déjà راني قريب نحفرها. هذا شباب فانيك، هذا تكسر لي، هذا فانيك شباب pigmentée البنات وماشي غالية. OK ma chérie، الله يبارك، une vraie beauté merci. ال rouge à lèvres اسمه Essence mat mat mat، هذا هو Essence mat mat mat. كيفاه ناجوتيك؟ كاين ajouter نخليك حبيبتي. بسم الله ما شاء الله عليك، مر فطور ان شاء الله يا ربي، بصحة فطورك وصحة عيدك. الله يسلمك حنونه، صحة عيدك. وبعد الفطور ان شاء الله اذا درت لكم live يدخل لكم notification. هم ديري او هم ديري واش اللي قلت لنا نشريه من عند ال pharmacien؟ الفحم من عند ال pharmacien، ولازم ديري brosse à dents spéciale. الفحم هو اللي نشريه من عند ال pharmacien، واسمه eau carbonée، يجو كاشيات هو مخدومين للكولون، نطحنهم ونديرهم direct بالماء ونغسل بهم سناني 2 دقائق وننحك هكايا. بصح البالك وبالكو تروحوا شغل كي تغسلوا سنانكم غسلوا غير من القدام، ماشي كيما تغسلوا normal، genre ما تروحوش من هكا ولا هكا، genre هكا برك. هذاك واش ديروا geste. حبك ونموت عليك، ميرسي نور اليقين، merci ma chérie، انا نحبك صراحة دائما لحقت. ام مرام الاء ميرسي. ال live نسجلو هنايا ونزيد نسجلو في parce que ندير les lives في كامل les groupes à peu près، شغل كاع les groupes راني داخله فيهم كل نهار وندير live، تما les lives كامل راني دايرتهم تصيبوهم في ال compte في ال groupe تاعي. Donc نونغوجيستروهم دوكا même هذا نونغوجيستري ونديرو في ال groupe تاعي. اجوتيني دوك ناجوتيك ma chérie. Voilà سلام سلام، ما شفتكش كي درتي المكياج، راني حنونغوجيستريه ال live كي تحبوا تعاودوا تولوا وتشوفوه. الله يبارك تهبلي، ميرسي ربي يحفظك. Donc البنات كيما قلت لكم ما تنساوش تدخلوا الانستغرام تاعي، خلوا لي des messages، قولوا لي واش تحبوا تشوفوا في les stories، واش تحبوا تشوفوا في اليوتيوب، واش تحبوا تشوفوا les publications اللي نديرهم. قولوا لي كامل واش راكم حابين، واش راكم حابين ندير لكم les vidéos، راكم حابين نديرهم لكم. العام اللي فات قريتيني اعلام آلي. Coucou نجاة، ça va مع القراية ديالك؟ دخلت لل profil ديالك بصح ما قدرتش كيفاش ناجوتيك، bizarre. ربي يعطيك الخير، ميرسي ربي يحفظك. Donc voilà البنات كيما قلت لكم ال compte تاع الانستغرام، اسم تاع الانستغرام تاعي راهو مكتوب وراني ميبانغلي ال commentaire، جاسنت بيوتي. دوك نعاود نكتبه لكم، ابونيوني وال groupe تاعي تصيبوه في ال profil تاعي. جاسنت بيوتي. واش ديري ça va؟ ولا غير الحمد لله، وانت يا ça va؟ شفتني انت تبري d'accord OK. Voilà البنات، المهم انا نقول لكم تهلاو في روحكم البنات، صحة فطوركم، ونتلاقاو في السهرة ان شاء الله. بالك ندير live هنا، بالك نديرو في groupe واحد اخر. En tout cas les lives كامل اللي نديرهم راني نسجلهم في ال groupe تاعي. و فانيك دخلوا، ما تنساوش تدخلوا الانستغرام تاعي، تابونيوني، تخلوا لي des messages، نحب نقصر معكم في les messages و j'adore نقصر في les messages تما. ما تنساوش تدخلوا للانستغرام وتخلوا لي des messages، راني نريبوندي عليكم كامل ونقصروا، وعطوني اقتراحاتكم واش تحبوا تشوفوا في les stories، واش تحبوا تشوفوا في الاخر. En même temps ما تنساوش لي ابونيوني في اليوتيوب وديروا لي j'aime وديروا لي commentaire. En tout cas تهلاو في روحكم، bye bye، واذا متلاقيناش صحة عيدكم، ينعاد عليكم الصحة والهنا في حياتكم وحياه كامل la famille تاعكم. Bye bye.